أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا باسط يا الله يا رحمن، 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 يا باسط يا الله يا رحمن،
يا باسط يا الله يا رحمن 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 يا باسط يا الله يا رحمن
يا باسط يا الله يا رحمن يا باسط يا الله يا رحمن يا باسط يا الله يا رحمن يا باسط يا الله يا رحمن يا باسط يا الله يا رحمن يا باسط يا الله يا رحمن يا باسط يا الله يا رحمن يا باسط يا الله يا رحمن يا باسط يا الله يا رحمن يا باسط يا الله يا رحمن